الكفيف بيشوف ايه؟ كتير من الأسئلة اللي بتسألها هو الكفيف بيشوف ايه؟ بيشوف ازاي؟ الحقيقة ان الكفيف بيشوف بس يمكن بطريقة مختلفة. كلنا عندنا 24 قيراط بس يمكن متوزعين بطريقة مختلفة. وموضوع الكفيف بيشوف ازاي ده بيعتمد في شكل اساسي على حجم وعدد الوسائل والادوات اللي موجودة في المجتمع او في الدولة اللي بتساعده ان هو يشوف. يعني مثلا لو احنا رحنا متحف والمتحف ده انا عندي فرصة فيه ان انا اقدر المس التماثيل واشكال الحيوانات والرسومات بطريقة مجسمة واقرا عنها بطريقه برايل. انا شفت زيك بالظبط. الصوره اللي اترسمت في خيالك عن طريق الرؤيه اترسمت في خيالي انا بس عن طريق اللمس واستعمال الادوات دي. ويمكن انا للاسف في مدرستي المدرسه الداخليه اللي انا كنت فيها في مصر كنت محروم من الحكايه دي بشكل كبير، لانه ما كانش بتتقدم لنا الوسائل والادوات بالشكل المجسم اللي يمكن بيحصل دلوقتي من خلال الجامعات الاهليه وبيحصل هنا في انجلترا بشكل كبير. فده خد مني وقت كبير قوي ان انا لغايه بعد الجامعه في اشكال كتيره قوي ما كنتش عارفها شكلها ايه، شكل الطيور عامل ازاي، شكل الحيوانات دي عامل ازاي، الرسمه دي عباره عن ايه. والموضوع معتمد بشكل كبير على الاسئله. انا طول حياتي بسال وبعتقد ان الاسئله هي الطريقه الوحيده اللي بترسم لي الصوره الذهنيه اللي انتوا حضراتكم ممكن تشوفوها. حاجات بسيطه قوي انتوا ممكن تشوفوها في 5 ثواني، انا محتاج وقت كبير جدا عشان تتشرح لي وعشان توصل لي بالطريقه اللي وصلت لك. في السينما هنا مثلا في حاجه اسمها الاوديو ديسكريبشن، وده بيسمح لي ان انا اسمع وصف صوتي لكل الصور والمشاهد اللي موجوده على الشاشه، فانا بشوف بالطريقه دي. فالكفيف بيستعمل حواسه والوسائل والادوات والشرح عشان يشوف بالطريقه اللي انت بتشوف بيها. انا بالنسبه لي مثلا كنت متعود جدا في مصر ان لما اجي اروح السينما اخد 2 3 من اصدقائي. الناس دول انا عارف ان هم وصافين شطار قوي، وكانوا دول اللي دايما يقعدوا يشرحوا لي المشهد ده عباره عن ايه وبيحصل فيه ايه عشان اقدر اشوف زيك بالظبط. فلو احنا مثلا واقفين قدام لوحه، طريقه شرح اللوحه بتوصل لي معاني معينه وبترسم صوره في خيالي حوالين اللوحه دي عامله ازاي. كتير قوي من صحابي كان يسالني طب انت تتخيل احنا شكلنا ايه، عاملين ازاي، يعني وشنا عباره عن ايه، لوننا ايه. فكنت احاول اوصف لهم بعض الحاجات اللي لها علاقه بصورتي الذهنيه عن الشخص ده اللي قد تكون صح او تكون غلط. بس لو انا لمست الشخص ده بايدي، لمست وشه، لمست بعض التفاصيل اللي اقدر اعرفها عنه، يمكن يترسم عندي صوره عنه. مش لونه ايه بالطبع، بس هيبقى عندي تخيل للشخص ده عامل ازاي. وفي اعتقادي التخيل ده اكيد مختلف عن التخيل اللي عندك او التخيل اللي عند واحد تاني برضه بيشوف. كلنا بنرسم صور بشكل مختلفة جوانا حتى لو كلنا بنشوف، لانه ثقافتنا وتفكيرنا وعلمنا حوالين الحاجة بيخلينا نرسم لها صورة ذهنية بشكل مختلف. فبالطريقة دي انا برسم الصورة الذهنية عن الشخص او اللوحة او الحاجة اللي قدامي. وبالرغم من ان وصف الحاجه بيرسم لي صوره ذهنيه الى حد ما جيده حوالين الحاجه اللي بنتكلم عنها، بس الحقيقه مفيش حاجه بتعوض ان انا المسها او ان انا اكون جواها او ان انا اجربها بنفسي. ويمكن في فيديوهات تانية كتير هنتكلم على تجارب انا عملتها وكان ده هدف ان انا اشوف بنفسي وارسم الصوره اللي انا عايز اعرفها عن الحاجه اللي بتكون احسن كتير من ان حد يشرحها لي. وبكده انا بشوف الحاجه بس يمكن بطريقه مختلفه عن ما انت بتشوفها. بتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. اي اراء او اقتراحات لموضوعات جديدة، اي اسئلة تهمني جدا واحب ان انا اجاوب عليها. اشتراككم في القناة هيساعدني كتير ان احنا ننشر معلومات ممكن تكون مفيدة مش بس للاشخاص اللي عندهم اعاقة بس لكل الناس اللي عايشين معانا. نشوفكم الفيديو اللي جاي.